خطر الجماعات المتطرفة على أمن دول الخليج والبحر الأحمر على طاولة المشاركين في ندوة خاصة احتضنتها العاصمة المصرية القاهرة. أكدت أهمية تعزيز الدور الأمني للدول المطلة على البحر الأحمر خلال الفترة المقبلة لبسط نفوذها على الممر المائي الاستراتيجي وحماية التجارة العالمية التي تمر عبر باب المندب، والتي تقدر ب35% من تجارة العالم. المشاركون في الندوة أشاروا إلى أهمية الدور الذي تضطلع به الدول المطلة على البحر الأحمر وخليج عدن في حفظ الأمن والاستقرار، مؤكدين على ضرورة تعزيز الدور الاستراتيجي العربي خاصة فيما يتعلق بمواجهة تمدد الجماعات الإرهابية. وزير خارجية اليمن الأسبق الدكتور أبو بكر القربي أوضح أن الإشكالية الكبرى لدى الجماعات المتطرفة هو إيمانها الكامل والمطلق بالعنف كوسيلة لتحقيق أهدافها السياسية، مشيرا إلى أن العالم العربي في حاجة ماسة لقيادة حقيقية هدفها الرئيس مواجهة تلك الجماعات والحركات التي تتبنى الفكر الرجعي والفعل الإرهابي ضد الشعوب. هذه الجماعة لا تفهم إلا وهذا التحدي الذي نواجهه نحن جميعا، كيف تتعامل مع ناس بعقلية المنطق والثقافة والفكر وهي لا تؤمن إلا بالتخريب وبالعنف. هذه إشكالية حقيقية. أنا يعني خاصة لإنسان لا يؤمن بالعنف كوسيلة لتحقيق هدف سياسي لكن مشكلة الأمن القومي تبقى قضية أساسية لبلداننا العربية. المشاركون في الندوة أشاروا إلى الخطر الحقيقي الذي تمثله الجماعات المتطرفة على أمن المنطقة في ظل التهديدات التي تحاك ضد الدول المطلة على البحر الأحمر، مؤكدين أن حالة عدم الاستقرار في اليمن والصومال وعدة دول عربية تؤثر سلبا على الاستقرار في المنطقة. اليمن أحد هذه الأزمة للأسف الشديد وتخريبها كالتخريب منهج تصفية حسابات مع الخليج والسعودية تحديدا كمدنيين، لكن أرى أني لا أمن ولا استقرار في ظل الأوضاع الحالية وفي ظل هذا التوتر الموجود في العالم العربي إلا بالاستقرار في اليمن. وتطرق المشاركون إلى الحركات الإخوانية التي نشأت في القرن العشرين وأضرت كثيرا بالأمن القومي، وتعتبر جماعة الإخوان المسلمين في مصر أكبرها تأثيرا وأكثرها خطورة، لافتا إلى دعم جماعة الإخوان في اليمن لجماعة الحوثي العنصرية إلى ما قبل سنوات، وتمثل إيران الغطاء الأكبر للجماعات الإرهابية في المنطقة. مسألة الأمن في البحر الأحمر والخليج العربي يتنازعها طرفان الآن، إيران هي الطرف الرئيسي وتدعم الإخوان المسلمون. كيف تدعم الإخوان المسلمون؟ من قتل أنور السادات الرئيس الراحل الرئيس المصري العظيم أنور السادات قتل على واحد من جماعة الجهاد حينها وهو الإسلام، ولهرب حينها من هنا من سجنه إلى طهران. يبدو أن المرحلة المقبلة تتطلب تكاتف جهود الدول العربية لتشكيل تحالف عربي حقيقي يتصدى لقضايا المنطقة الشائكة من أجل الوصول إلى حل نهائي وعاجل للقضايا التي تمس سيادة وأمن الشعوب العربية والمنطقة برمتها.